وتشتي الزوجة الصالحة هي اللي كتخلي راجل غادي وكيهضر بوحدو، ماشي كيهضر مع البنات. عرفتي هذيك اللي كدير pommade لوجهها وكتخلي ودنيها كحلين، راه الفرق بينها وبين الكوكوط غا الصفاره. وانت شفت العجب تاعيت وما شفتش بحال وحده مصاحبه مع راجل مزوج وكتقولي حلف انك ما كتفلاش عليا. وبغيت غنسولكم دابا، اللي مزوج بربعه ديال العيالات عاد من كيخلي حوايجو ولا كيديروا في ميكا ويضل يدور بيه ولا؟ وحتى الواحد هو اللي يتزوج صغير باش تلا جرى من محكمة لمحكمة ويلقى مازال عنده الجهد. واشنو فيها اختي الا عشتي معاه في قيطون؟ على الاقل فاش يضرب الزلزال ويطيح عليكم غير ال bâche. وانت شتي الا كنتي تزوجي براجل لاباس عليه باش تحسني وضعيتك، خذي لك كريدي وخلصي على خاطرك. وانت شتي الحب راه هو ديك الحاسة السادسة اللي كتخرج لك على دوك الخمسة الحواس اللي عندك، وما كيبقى عند باباك حتى شي احساس. Oh my God. اما كاين شي حاجة سميتها حب بعد الزواج، كاين بعد الزواج هو الطلاق. ايه، هذه عندك فيها الحق. انت شتي الحب الحقيقي هو تشوف الف غزاله ولكن ديما تبقى تعجبك المعيزه ديالك. اكبر كذاب في الدنيا. ترى الوحيد اللي كيعطي قلبه هو الدلاع. اين هذه؟ وانت في هاد الدنيا كاين واحد لا تعلقتي به ما يتخلاش عليك حتى الموت، وهو السلك ديال الضوء. وانت شتي العروسة اللي كتقول العدوسه ماما، هذيك اخطر من ضربه ديال الضوء. وانت شتي الفرق بيننا وبين الصين، هما كياكلوا الفاعي وحنا كنعاشروهم. وشو دابا المرأة سراق الزيت كتخاف منه وتقول لها الشوافه جيبي لي حنش تجيبو. وحتى العيالات بقاو كيطالبوا بالمساواة حتى ولا النص ديال الرجال كيشبه العيالات. تشوفوا المغرب، وتزوجتي ضربك train، ما تزوجتيش فاتك train. وتا انا قررت نبقى غير في المحطه. وتشتي المغني باش كيقول وهي العريس هز عينك تشوف الزين، وانا ما كيقصدش العروسه. وتشتي اللي كيحسب راسو شمعة في حياتك، خسر عليه اوف وطفيه. وتشتي مورا الطلاق تعلموا انكم ما تلوموش غير طرف واحد في الطلاق، راه كيتلاموا جوج اطراف، المراة وامها. وانت كاين شي وحدين كيسولوك كيقولك اشنو كدير في حياتك، وكندير لي في جهدي باش ما نتسطاش. وتشتي من فوائد العزوبيه انك تقدر تنوض من الفراش ومن جوج جهات بكل سهوله. والواحد هو اللي يتزوج الصغير فاش يكون يجري من محكمة لمحكمة ويكون باقي عنده الجهد. واش في اخبارك اختي، كاع هذوك صحاباتك اللي لعبتي معاهم اجراده مالحة راه كاع تزوجوا، راه انت اللي بقيتي سارحه. خوت ما كاينش شي واحد عنده النمرة ديال ترامب وبغينا شي contrat ولا شي فيزا ولا شي، وانا نمشيو تا حنا الميريكان تفرجوا تا حنا وتشجعوا المنتخب، نهضروا ب l'anglais، how are you، hello. والله يرحم الوالدين واللي عنده شي دار كطلع على البحر وبغيت ندوز فيها واحد يومين يونيو يوليوز. وتا واحد السؤال، وتا كيفاش حنا وصلنا دابا النص ديال 2026 زائد العيد الكبير دازت عليه 15 يوم زائد الصيف دخل زائد 2027 باقي لها غير 5 شهور، والعجابه. والصراحة وجربنا البطالة وجربنا الخدمة، ولكن تحية للورث من هذا المنبر. وانت مع العجز اللي فيا وانت بغيت نوض نقلب على خدمة وانت خفت علقها. وانت شتي الناس اللي كينعسوا في العشية وكيعاودوا ينعسوا في الليل، والله تضاربين الدنيا بركله. وانت كاين واحد النوع كتلاقى معاه وكيقولك واش انت باقي حي ولا دفعت شهادة حياة ورفضوها ليا. وانت كاين واحد النوع لا خدمة لا قرايه لا فلوس لا عقل لا زين لا مجي بكري، وكتلقاه خايف في عيشو غير يسحروا ليه. وانت كتلاقى بعض المرات مع شي نوع. ما خدام ما قاري، ما عنده شوية العلم، ما داير حتى حاجة في حياته، والاحلام اللي عنده ورونالدو باقي ما حققهمش. التميره كمشينا ليها حنا ملي كانوا فيها الهنود الحمر. وتا الطرف ديال النعاس في هاد الصهد وصعيب. باش عقلتو على بكري العطلاش كانوا كيقولوا لها، كانوا كيقولوا لها التحريره، بلا كان كيتحرر وتقول كان مشدود. والتشتي ترى ما مسحور ما محسود، وراه غير زايد في التسعينات. واحد السؤال، علاش عمامك وخوالك هما اللي ديما كيمشيو لبرا؟ علاش امك وباك ما كيمشيوش؟ دابا الحب في المغرب ودير بحال اتاي، في الاول كيكون سخون، شوية كيبدا يبرد، شوية كنسخنو شوية كيبرد، شوية كنسخنو شوية كيبرد، حتى تيخوى البراد. وتا شي كلاكسون راه داروه باش ينبهوك على الخطر. علاش في عرسك الله كيكونوا تابعينك وكيقولوا طيط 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 طيط، وزعما عيق عيق عيق. وتا الحب مورا الزواج في المغرب سالا شحال هادي، دابا بقات غا كاين فطرتي تغديتي تعشيتي نعستي فقتي، وانت بحال مربي معزق. والتشتي مع هاد المعيشة الغالية، الزواج بموظفه ما كافيش، خاصك تزوج بموظفه ولادها خدامين.